طيبين متابعين الحلوين. بدينا وياكم يوم جديد وتصوير. بدينا ويا مطار التور تشوفون من بينات لولا راح نطبن الليغات هسه هوا وقاعد يتقلبن. خلينا نشوف نقرب. هاي ذنيك بينات هاتونا طيارة الداير وعبرن الليغات هسه جني. البارحة مهيش طبعا. البارحة اعتذر انا نزلت فيديو بس ما اعرف اني من فتحت الفيديو قبل ما انزله وتابعته كان الصوت وما بي شي يعني فيديو واضح وصوته واضح، بس ما ادري من نزل على اليوتيوب شو ما بي صوت فمسحته رأسا. شوف هذا الزاجل طب وياهن من جنح مال مخابيض. البارحة والله كان فيديو بمطيار البصار واللوت لان هوا وحلو تونست عليهن، بس للأسف الفيديو ما نزل زين. انا مسحته بس نزل مسحته فما قدرت اعيده. مرت له اخوته اتاكد ليش الصوت. فاليوم هسه نصور لكم ذني التور وجنحن الحلو بالهوا. طبعا البارحة غربة طبونيانه يجي الطير يركض ورا الطيور ذني يتخبطنا تقول عباك طاب وياهن شاهين. هسه نصور لكم اياهن ونشوف جنحين وراها. حتى ما اطول الفيديو حتى اصور لكم البصار وما دام بعد اليوم هم هو حلو. نشوف مطيار البصار وجنحين واللوت مالهن. تشوفون الجنح الشمس. انا ما اقدر اشوف يعني بالكاميرا بينات لولا اعتقد اني كنا بينات، بس انا ترى مقرب عليه. بدين يصعدين وينقلبن. البارحة والله همات طبل من هذا الاتجاه هيك الهوا كان طبل منا ورا ربع ساعة جني. استني 10 زين. انا عندي بعد عندي الطيرة هاي عزلتها هنا. هاي الطيرة اللي هم المكعكلات الشذرية هذيك. والله يمكن زوجت على هذاك الفحل وانا رايدها له وعزلتهن هنا. ظلت هي 3 ايام بعدين دبيت الفحل هنا بعدهن بعد رادلهن. هسه ذني كنا هناك فوق. فحلها راح ادبه على وحدة من بناته لان المكعكلات، لان هي عندي دزوف للبصراوي. طبعا البصراوي كان زوجات عبالي ذني هو وبته. طلع هذا فحل. هذا البتاية مدري الابن طلع فحل. لكن البصراوي الوحدة هناك لازم حله. زين هذا الفرخ ابن ذني البزرق والشمعية اللي هناك اللي هسه بيضت هي الطيرة. ذاك فحلها نايم على البيض فما طاير وياه. وذاك اخوه شذري مدري شمعي بعدين يبين. زين يعني عندي كم واحد جنح الموقع ما مطيرهن. الباقيات فاك اشكالهن. بصراوية بيضها يمكن الايام يفقس 4 ايام 5 ايام. هذا النيات بعد الجنح نقول مفروده.
زين حبايبي، فهاي اللي عندنا التطورات. هاي قافة على الفرخات هناك الحمراء. هي هاي الشذرية كانت بيضة. هاي زوجة الخضراوي انا وياها. خرابي بليسك، بس لازم اعزلها. ايش اسوي؟ وين اوديها؟ المهم هي كان جواها بيضات، حطيت بيضات جوا الشعل هنا جوا الدايات. عندني مرض بيضات، طبعا واحدة من بيضاتها انكسرت حرامات بالتحويلة. حبايبي خليها في ذني وارجع وياكم بعدين على تصوير البصاروة. تحياتي لكم حبايب قلبي، رجعت وياكم. طبعا ما لحقت اصور البصاروة، هسه الهواء خف شوية، مو ذاك الهواء اللي يونس مطيار البصاروة، لان انشغلت شوية والله بالشغل. هسه قلت خل اصور لكم ذني الفرخات. طبعا 3 ذني القويات شوية يطيرن، طاروا من البداية خلصن، بعدين طلعت اياهن ذني دشرتهن الزوج اللي قلت لكم عليهن، البسود وهذا الشمعي مدري شدري. فايش جاي احرك بيهن اياهن، طلعن على الدشر وهيك شوية احركهن مرات. هاي شوفوا وين صارن 5 فرخات. هذا حط يندل محطاطه، ما لح عليه ولا لعب له. هو الوحدة يطير يفتار يتعب، يندل محطاطه ويحطه. زين لحقن عليه يصير صارن وجبة حلوة. 5 فرخات زينات. شوفوا شلون يحوط. حط على الحاوية. هاي لان انا واقف هنا قريب حطن الليغات. ممتاز. هاي يمين عوفن مفتوحات. فد نص ساعة يمين ارجع اروح وقت غدا، اروح اتغدى بعدين هم ارجع لهن. هم كم فرة هيجي يتقوى، لان 3 قويات، لان 3 يروحن هيجي طيرتهن قبل شوية، طبن هيجي ورجعن، بعدين طبن من هنا بالعكيس، بعدين هيجي يعني يمشن شوية بمطيرهن. هسه قامن قوة جناحن. زين عندنا هاي التارة اللي قلت لكم عزلتها، مو نامت بالسلة ويا الخضراوي شبتها زافت له، فطلعت الخضراوي حطيته هناك ويا التور. من هنا لمن قلت تزوج. هسه زين زوجت هذا. هسه قبل شوية كانت طابة وياه بالسلة، زوجت على هذا التار. زين هاي الطيرة تريد تبيض، طير الزلفين، بس والله ما ادري ملقح البيض هذا ملقح كارث هذا. لما يلقح بيض شو اسوي؟ لا هو يطير لا هو ما الطير حلو. زين حبايبي، هذني الفرخات اللي طيرات جدة، هذني بنات هاي، وذاك ابوهن، ذاك الفوق بالسلة نايم، جواهن بيض. وهذا اللي بالسلة جواهن هذا اخو الفرخات اللي طارات. هذا الفحل اريد ادبه على بنته هذيك المكعكلة هاي القدامين صف السلة الخضراء. زين هذا طلع فحل يطير هسه عدنا بعد. لأن يمكن الوجبة الثانية خوات المكعكلات همين الطواير، يعني لأن كل حلقة يذبن 2 طواير. يلا يا العالم ندور طواير. زين هذا يعني ما عندنا شي جديد هواية. اللي شوف النافذ شوي اذا رجع قوى الهواء طلع البصاروة كشلكم اياهن نصورهن. انا عادي اطيرهن هسه بس جناحهن مو كلش حلو مثل ما تكون هواية قوية، خاصة هاي الطيرة اللي نايمة على البيض هذيك.
الطيرة الماشية جناحها يخبل والله بالهواء. طير واقفة الواحد تصير والله حلو. هو تقريبا فوق 20 وجناحها ثابت، لوتها حلو. هذا ابنها من هسه ما دا طلعوا، من جدة طلعوا لين الفرخ هذا تذكرون اللي ثلاثة اللي يطيرن، بس يظل يدقدق ويقاعد ويصعد، يعني مو مطيرهن، قاعد يطير ويلبس أروى بس. حبايب قلبي أتمنى ما تقصرون يعني باللايك الإعجاب والاشتراك بالقناة حتى تدعمونا ونستمر وياكم، وإن شاء الله عن قريب نجيب لنا شي جديد، نسوي لنا فقرات جديدة. طبعا أكثر الناس تحب الصيد، أنا ما عندي صيد هنا. الطير يجي ما يخاف يحط بالقاع، نتونس عليهن الطيور هيجي طبقات شو شنو وتخريج هيجي مطيار. هذا اللي عندي، وإذا اكو سؤال شي نشرحه لكم احنا حاضرين. شوفوا عندنا زوجات، بس خلين اليوم نص يوم بعدين نرجعهن لنا بس ترجع هنا ترجع الفحلة. هذا فحلة يكون يزوج شلع قلبي دا عزلاني انا حاط الصندوق هذا عزل بيه، يعني اللي يريد ازوجه هذا فأعزله بالليل هو وذيك المكعكلة، بس ما دا يزوجن، يرجع للحلة ويظل يناغط طيرته. هي زايفة ياها اللي تجي تزوف له. هذا حبايب قلبي هذا جديدنا، نتمنى لكم الموفقية، تحياتي لكم.